إخواني، لو أن أحدنا رأى شابا يعتدي على فتاة ماذا يفعل؟ شخص يريد أن ينتحر ويمكنك أن تمنعه من الانتحار، أتسعى لتمنعه من الانتحار؟ إخواني، كل هذه الأمور هذا الذي يسمى النهي عن المنكر باليد، وهذا الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أبيتم فأعطوا الطريق حقه. قال: يا رسول الله ما حق الطريق؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الله عز وجل بين بأن الخيرية في هذه الأمة إذا أمرت بالمعروف ونهت عن المنكر. قال الله عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. فهذا من خصائص هذه الأمة، وبه الفلاح، به تفلح الأمة. ولذا الله عز وجل قال: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. بل يعصم الله عز وجل الأمة من العقوبة. ماذا فعل الله عز وجل بني إسرائيل عندما تحايلوا بالصيد يوم السبت؟ مجموعة أنكرت عليهم، فقالت مجموعة أخرى: لما تنكرون عليه؟ قالوا: معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فالله عز وجل مسخ أولئك قردة وخنازير، بينما الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر نجاهم الله تبارك وتعالى. إخواني، بهذا الفعل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر تتحد الأمة. ولذا الله عز وجل علق الأمر بالمعروف بمسألة الاعتصام، اعتصام هذه الأمة وتوحد هذه الأمة، وبالعكس تفرق هذه الأمة، ولينصرها الله عز وجل كذلك على أعدائها. ولذا قال الله تبارك وتعالى: ولينصرن الله من ينصره. إخواني، هذا حقيقة الجهاد. الجهاد ليس المقصود فيه القتال والقتل، الجهاد أن تجاهد المنكر وأن تمنع المنكر. ولذلك حتى القتال فقط لمنع المنكرات. الأمر معروف والنهي عن المنكر مراتب: تنكره بقلبك أولا، تنكر عليه بيدك كما مر علينا، إما أن يكون واليا مسؤولا حاكما أو نائب عن الحاكم أو ولاية عرفية، هو ولي في بيته رأى المنكرات في بيته أزاح المنكرات. لكن إذا لم تكن لك ولاية إن لم يستطع فبلسانه. وإذا قالوا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يقتضي أن يكون أولا بعلم، أن تعلم بأن هذا منكر. الأمر الثاني أن يكون بفقه، تعلم بأنك لو أنكرت ما تأتي مصيبة أكبر من إنكارك. الأمر الثالث أن تنكر برفق، ما تأتي في البداية سب وشتم. الأمر الرابع أن يكون صابرا حليما، يصبر.